السلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. في هذه السيري الفيديو غادي نهضروا على ستركتور الجبري في البروغرام ديال اسكاب. غادي نحاول نخدم على الكور. غادي نبدا من الاول. غادي نبدا بواحد لي رابيل لايت. شنو هو جروب سو جروب لي زومومورفيزم دو جروب سيميتريك. هادشي واقيلا غادي تكونوا ديجا شفتوه مع البروف. ومورا غادي نهضر على سو جروب ديستانغي، جروب كوسيون، جروب مونوجين، جروب سيكليك. ومهم غادي نبقى غادي تنوصل للانو ايديال. لوبجيكتيف ديالي هو نخدم على الديفيزيبيليتي دون ان انو برينسيبال ونوصل للاخر اللي هو انو دو بولينوم. دونك غادي نبدا من الاول. حاولوا تبداو تخدموا من دابا لان كاينين ديمونسيون جداد وخصهم الوقت باش يتميتريزاو. وانا المهم غادي نبدا من الاول وغادي نبقى ندخل دي زابليكاسيون دي زيكزارسيس وسط الكور. غادي نبدا بالديفينيسيون ديال جروب. سوا جي ان انسومبل غادي ناخذوا ان انسومبل نون فيد. اسمحوا لي لان ما يمكنلناش نخدموا في الخوا، ملي كناخذوا ان انسومبل خاص يكون نون فيد بلس اون لوا دو كومبوزيسيون انترن ايطوال. شنو هي لوا دو كومبوزيسيون انترن؟ هي واحد لابليكاسيون من جي كروا جي لجي تيل كو فوق ما شدينا دو زيليمون اكس و ايكغيك وكومبوزينا بيناتهم بايطوال، هذا الريزولتا هذا كيبقى في جي. داكشي علاش سميناها انترن. On dit que G étoile est un groupe si étoile est associatif, possède un élément neutre ou tout élément X possède un symétrique ou là à l'opposé, il y a la loi multiplicative. Donc G باش يكون groupe خاص يكونوا هاد لي trois propriétés. La loi associative عندها واحد l'élément neutre و tout élément est symétrisable. وإلا كانت عندنا étoile commutative، إلا كانوا كل deux éléments كيكوميتيو بيناتهم كنقولوا جي اي كوميوتاتيف ولا ابيليان. هذه راه ما متحققاش بالنسبه لكاع لي جروب. هذه راه غير زايده. ملي كتكون عندنا هذه متحققه سي ايطوالي كوميوتاتيف، يعني هذه البروبريتي هذه كنقولوا بان جي اي كوميوتاتيف. غادي نشوفوا دي زيكزامبل ديال الجروب. عندنا الدراري زد بلس ايت ان جروب. زد بلس ولا كيو menu de l'addition, R menu de l'addition, ou C هو menu de l'addition, est un groupe. R étoile menu de la multiplication est un groupe commutatif. ضرب جوج commutatif. راه ما اختارش بلا ما نعطيك لا لوا. هنايا راه درتها اكسبري. عندنا زد ان، زد على ان، زد هو لونسومبل دي كلاس ديكيفالونس. سور ان زد كنديفينيو لا ريلاسيون ديكيفالونس x en relation avec y si n divise x moins y. هاد زد سور ان زد فيه لا كلاس ديال 0 1 2 حتى ل ان موان زان. غادي نخدمو عليه اون ديتاي دابا نشوفوه من بعد. غادي نخدمو عليه مزيان. راه بعد الخطرات الدراري بلا ما نعطيك لا لوا غير نعطيك لونسومبل انت خاصك تعرفو بالنسبه لا لوا هو جروب. بحال دابا زد ان ايت ان جروب كوميوتاتيف، ولكن بالنسبه لاديسيون عقلو مزيان. و يو ان هذا هو واحد لونسومبل جديد غادي نخدمو عليه مزيان هذا العام. هذا هو لونسومبل دي زيليمون انفيرسيبل ديال زد ان. هما لي كلاس ديكيفالونس دون زد ان qui sont inversibles, c'est-à-dire il existe la classe y appartient à Zn, tel que x fois y égale la classe ديال 1. هاد la classe 1 هي l'élément neutre ديال un. علاش؟ لأن un est un groupe multiplicatif. عقلوا عليها الدراري. Zn menu de l'addition est un groupe commutatif وهذا groupe multiplicatif. كاينه واحد الكتابه واحده اخرى ديال هاد الجروب هذا كنكتبوا على هذا الشكل هذا. هما لي كلاس ابارتيان زد ان تيل كو اكس بروميير افيك ان. غادي نبينوها. سوا اكس ابارتيان زد ان عندنا اكس لا كلاس اكس ابارتيان يو ان هذا ايكيفالون ا. il existe y appartient Zn tel que x fois y égale à y fois x égale à 1. C'est-à-dire il existe y appartient Zn. هذا راه groupe commutatif. Donc il existe y appartient à z tel que n divise 1 moins xy. هذه la définition de la relation d'équivalence. La définition de la divisibilité, il existe y appartient à z, il existe k appartient à z,
tel que a moins xy égale à kn. C'est-à-dire il existe y appartient à z, ou il existe k appartient à z, tel que a égale à x fois y plus k fois n. D'abord, il y a l'existence de y ou k. D'après le théorème de Bouzou, x premier مع n. وهذه هي لا ديفينيسيون باش نبقاو لي زيليمون ماشي لا ديفينيسيون كاينين اللي كيديفينيوها هكا كاين بعض الكتوبه وبعض الاساتذه تيديفينيو هذا الجروب هذا يو ان هما لي كلاس ديكيفالونس دون زد ان تيل كو اكس بروميير مع ان. عندنا يو ان ميني دو لا مولتيبليكاسيون est un groupe abélien. قلنا يو ان هو الجروب ديال لي زيليمون انفيرسيبل ديال زد ان هما لي كلاس ديكيفالونس زد ان اللي كي سون انفيرسيبل. C'est-à-dire il existe واحد لا كلاس y appartient à zn tel que x fois y égale la classe ديال 1. وكنا فيريفيناها قبل بان نقدروا نكتبوها على هذا الشكل هذا لا كلاس ديال ليكيفالونس ديال لي x qui sont dans zn qui sont premiers avec n. قلنا UN est un groupe abélien multiplicatif. هذا groupe بلا روا multiplicatif عقلوا عليها بزاف ونبقى نعاودها حتى تفهموها مزيان تبقاو عاقلين عليها. دابا الا بغينا نلقاو الجروب مثلا ديال U ديال لي زانفيرسيبل ديال Z4 اللي كنرمزوا ليه هو U4 غادي نستعملوا هاد الديفينيسيون هادي هما لي كلاس ديكيفالونس qui sont dans Z4 tel que x est premier avec 4. شنو هما لي كلاس ديال Z4 Z4 هي لا كلاس ديال 0 1 2 3. غادي نشوفوا شنو هما لي زيليمون qui sont premiers avec 4. كاين واحد لا كلاس ديال واحد جوج لا ولا كلاس ديال 3. غادي نشوفوا عاوتاني لي زيليمون انفيرسيبل ديال Z8 E8 هما لي كلاس ديكيفالونس appartenant à Z8 tel que x est premier avec 8. شنو هما لي زيليمون ديال Z8 هما لي كلاس من 0 1 2 3 4 5 6 حتى ل 7. شنو هما les classes qui sont premiers, les x qui sont premiers avec 8, كاين عندي واحد جوج لا 3 4 ماشي premier مع 8 5 و 7. وعندنا واحد القاعده مهمه بان لوردر ديال هاد يو ان هذا سيتادير العدد ديال لي زيليمون هو phi de 1 avec phi il y a la fonction indicatrice ديال euler la fonction indicatrice d'Euler. هذه واحد الفونكسيون مهمه كنتو شفتوها في بريمير اني ومهمه بزاف بالنسبه للناس اللي كيكملوا في التيوري دي نومبر. هي شحال من عدد بروميي كاين من واحد حتى الان وكاينين لي تكنيك باش كنحسبوها تقدروا تقلبوا في الانترنت كاينين بزاف ديال لي تكنيك الخصائص ديالها وكيفاش كنقدروا نحسبوا. باغ اكزومبل هنايا في ديال 4 هي كنديروا ليها ديكومبوزيسيون هي 2 على بويسونس 2 هي 2 على بويسونس 2 موان 2 1 هي جوج يعني كاينين جوج ديال لي زيليمون. عاوتاني نفس الطريقه هنايا في ديال 8 هي في ديال 2 على بويسونس 3 هي 2 3 موان 2 2 هي 4 يعني 4 إليمون عندنا هنايا. هذا نهضروا اون ديتاي على لا فونكسيون انديكاتريس لانها مهمه دابا نهضروا عليها من بعد وغادي نشوفوا الخصائص ديالها وكيفاش نحسبوها. هنا هاد يو ان هذا مينو لا مولتيبليكاسيون ايت ان جروب ابيليان ولكن الا بغينا نعرفوا بان يقدر شي واحد يقول لي واش المولتيبليكاسيون
واش هي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن هنايا في يو ان. فعلا واش الا شدينا مثلا لا كلاس ديال اكس ابارتيان ليو ان والكلاس ديال ايكغيك ابارتيان ليو ان، واش اكس ايكغيك ابارتيان ليو ان. هذه واحد القضيه سهله غادي نجاوبوا عليها في الاريثميتيك. شنو كيعني لا كلاس ديال اكس ابارتيان ليو ان؟ يعني اكس و ان سون برومي. وهذه شنو كتعني لا كلاس ديال ايكغيك ابارتيان ليو ان؟ يعني ايكغيك بروميي مع ان. وكاينه واحد القاعده مهمه في الاريثميتيك، هذه شنو كتعطينا واحد الامبليكاسيون. الا كان اكس مع ان بروميي مع ان و ايكغيك بروميي مع ان، دونك اكس ايكغيك بروميي مع ان. هذه راه معروفه في الاريثميتيك، ما عقلتش الصراحه على شنو سميتها. حسيت كتبوا لي في الكومونتير الدراري اللي مجهدين عاقلين على الاريثميتيك. وهذه شنو كتعني اكس ايكغيك بروميي مع ان؟ هي لا كلاس ديال اكس ايكغيك ابارتيان ليو ان. دونك خدينا لا كلاس ديال اكس ابارتيان ليو ان و لا كلاس ديال ايكغيك ابارتيان ليو ان و اكس ايكغيك ابارتيان ليو ان. استعملنا هاد اللعيبه هادي اللي عطاتنا بان لا مولتيبليكاسيون اي اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. حنا كنعرفوا بان المولتيبليكاسيون راه اسوسياتيف ليليمونتر لا كلاس ديال 1 وكل اليمون تما عنده لانفيرس ديالو. بار ديفينيسيون هما لي زيليمون انفيرسيبل داك يو ان.